تدخل الحيوانات باستمرار في صراعات مع الحيوانات الأخرى، سواء كان ذلك من أجل الطعام، المنطقة أو الإناث. هل سبق لك أن شاهدت هجوما من ثعلب؟ ماذا عن دبين كبيرين يتصارعان في منتصف الطريق؟ إذا كنت تريد مشاهدة بعض المواجهات المجنونة، استمر بالمشاهدة بينما ننظر إلى أفضل 10 معارك مروعة بين الحيوانات البرية. صغور الشاهين. صغور الشاهين هي طيور مفترسة لا تصدق، وأسرع الطيور على الكوكب التي يمكنها القضاء على فريسة أكبر بكثير، ولكن هذه هي المرة الأولى التي أرى فيها صغران يتقاتلان. الذئب مقابل القطط. قطة سوداء تطارد من قبل الذئب، وعلى الرغم من أن الذئب كان أن يمسك بها، لكنها كانت سريعة بما يكفي. النمر مقابل التمساح. عندما يصطاد النمر التمساح عادة ما يفوز، ولكن الطريقة التي تسير بها هذه المعركة لا يبدو أنه سيكون هناك أي فارق، حيث يمسك النمر من عنق التمساح، والأمر المدهش أن النمر يفعل هذا في الماء. الذئاب. هذا الذئب يتعرض للضرب بسبب التعدي على مملكة غير معروفة. إنه محظوظ لأنه يبتعد حيا ولن يصب بأذى. الفهود. يدخل نمران في معركة شرسة على قمة الجبل. تسوء الأمور والقطة الكبيرة تسقط من الجبل، وبعد هذا الاصطدام لا نتفاجأ إذا قتلت. الجاموس مقابل الخنزير. يجب أن تكون هذه المعركة الأكثر توازنا التي رأيتها على الإطلاق. يقف خنزير مقابل 10 جواميس. معركة النسور. واحدة من أكثر التجارب التي لا تنسى. هذين الطائرين كانا يتقاتلان لمعرفة أيهما سيحصل على السمك. الثعلب مقابل النسر. ثعلب مخادع يعبر من خلال عدد قليل من النسور على الجليد، يحاول سرقة صيدهم. لاحظ أحد النسور وحاول إيقافه، لكنه تمكن من سرقة الصيد. الذئب مقابل الغزال. هناك عدد قليل من الذئاب يحاولون قتل الغزال، لكنهم يواجهون الكثير من المتاعب. التماسيح. التماسيح هي جزء من فلوريدا، وتحتوي كل بحيرة على هذا الحيوان. تم التقاط هذه المعركة على الكاميرا. الذئب مقابل الكلاب. كلبان يطاردان ذئبا في الثلج، وعندما يشعر الذئب أنه لا يستطيع الهروب يستلقي في الثلج، لكن الكلاب لا تتوقف عن مضايقته.